ما يخالف، اقرا حب. هاي واحدة جت قالت اكتب عليه قصيدة، انا ما احب طبعا، احب بس مرتي ومرتي ما تحبني. قلت لها ليش اكتب عليك قصيدة؟ قالت حلوة. يعني منطق. قلت يعني هسه انا كل حلوة اكتب عليها ايش تطلع؟ هاي مسودن مو شاعر. قالت لا انا جميلة ويا كذا يعني واكتب، هي زميله تشتغل معانا بالاعلام كانت بالعراق. قلت لها لا، لازم نقعد ونسولف ونشرب فنجان قهوة، وحتى جوز انت بس شكل، يعني جوز يعني هذا عندك حقد، عندك هذا، حتى نكتب القصيدة. فقمنا شهر ولا بيت كتبت عليها. هم عندهم دوره صحفية عندنا بالدائره، واجت قالت وين القصيدة؟ والله لا انت شاعر ولا انت مدري ايش، وكذا حطت البيه وفاتت. انا مده المحاضرة اعتقد ساعة ونص عندهم، انا كتبت القصيدة. من طلعت طبعتها سلمتها لها. قلت لها هاي القصيدة، بس انا كنت نظام عليك وهذا اريد يعني نسولف، انا كاتبها من زمان هيك، من عيرتني قالت لي انت مو شاعر. فهي حلوة، قالت، قلت لها انت احلى من القصيدة واحلى كلمة بدفتري. انت شمس الله ومش اتعلق حقك شمسنا تبختري، وتصوري ايش قد انت حلوة، تصوري انت احلى من البنات، والبنات بشوفتك ردن قري. لو اكو قيس بعصرنا كا عاف ليلى العامري، كا كتب عنك قصايد، كا تسودن بيك والله وهام مثل الغجري. وتصوري ايش قد انت حلوة، تصوري انا وين وانت وين. انت اهلك عندنا حي اسمه الجزائر بالبصرة راقي، وحي الحسين لا ترابه لهنا والطينه مالته. انا وين وانت وين؟ انت اهلك بالجزائر وانا اهلي بكثر من حي الحسين، وما يفيدك معشري. وجهك ابيض كنا نيسي، ووجهي ازرق كنا وصلت كودري. انت للعشار لو مرة نزلتي يحترق سوق المغايز، وسوق حنا الشيخ كله يبيع سوقه ويشتري. وتصوري ايش قد انت حلوة، تصوري بهيدي اكو عندنا رقصات بصريه الهيوه والسامري، بهيدي تمشين هيوه، والله كانت ترقص يا مو كانت تمشي، بهيدي تمشين هيوه، بهيدا مشيك سامري، انت مو على القاع مشيك، والله مشيك على روح شوية عين تصبري، حني يا ما ابيك لوله، وبلش اكسر خاطرك من خاطري، انا ذوبني الحنين وانت قلبك ما يحن وحجري، صح انت احلى من البنات وانت احلى من الورود، شوية عين الساهلي كل شي لك وانا بس الماكلي، انت ورده جوري حمراء وانا ذابل بيها فقر الدم وراثي ومنجلي. امي من شافتك مرة امي قالت هاي مفتوله فتل، كأنها فتلة مغزلي، وتغزلي بس بيك يحلى تغزلي، وتمحكلي ببتوت قلب تمحكلي، وتدللي وقولي علي وتدللي، انا يل ضحيت لك وانت ما ضحيت لي، وعلى مودك بطلوني من الاعلام الداخلي.